حاجة من الحاجات المميزة في بنتي وهي عندها 3 سنين بتبتدي تركب أغاني أو تألف كلمات على أغاني وتغنيها بلحن الأغنية. ولما ابتديت أفكر في اللي هي بتعمله اكتشفت إن هي عندها ما يسمى بالذكاء الموسيقي. والذكاء الموسيقي مش إن أنت بس تعرف إن أنت تلعب بآلة أو إن أنت تلحن أو تلعب نوع معين من أنواع المزيكا، لكن كمان إزاي يكون عندك الودن اللي بيها تسمع المزيكا، يكون عندك الطريقة أو الملكة إن أنت تركب كلام على المزيكا، إن أنت تعرف تنغم، إن أنت تعرف تتكلم. والأشخاص اللي زي دول عامة ما بيبقوا شطار جدا في ان هم يبقوا مغنيين او يبقوا معازفين او يبقوا ملحنين او موزعين او حاجات ليها علاقة بالمزيكا والتنغيم واستخدام الصوت. فلو انت واحد من الاشخاص دول اوعى تاخد الموهبة والنوع الذكاء اللي ربنا اداهولك الذكاء الموسيقي ده وتدفنه، لا، ابتدي اشتغل عليه وروح وذاكر وتعلم واكتب اغاني والف، حتى لو انت وحدك اللي بتسمعها، لكن اوعى تدفن الموهبه بتاعتك، الموهبه الموسيقيه اللي ربنا اداها لك ما تدفنهاش، استخدمها واستخدمها، لانك في يوم من الايام ممكن تكون مطرب مشهور او ملحن مشهور او حتى مش مشهور، لكن انت بتطلع الموهبه ديت للنور وبتستخدمها ليك وللناس اللي حواليك اللي بينبسطوا بيك وبيها.